هذا اليوم تاريخ 23/9/2014، توني مصورهم، الحين اصورهم مرة ثانية. شوفوا هذول تبع ملوت البرد اللي يقعدون بهالبيت المهجور الوسخ القذر، هم وعرباينهم والاكل اللي حاطينه حق اليهال. شوفوا هذا الباب مفتوح يدشون منه، لكن شوفوا حتى العصير مساعة مصوره. شوفوا ها، هذا اللي يعطونا اليهال، ها، هذا اللي يعطونا اليهال. العرباين قاعدين بمكان كله مرض، كله سرطان، كله امراض وسخه بهالمكان هذا. شوفوا ها، شوفوا انا اعتقد اهل العرباين هذول، اعتقد اقول اهل العرباين هذول اللي ينخشون بهالمكان، والله ما استبعد انهم يكون داعش يتلبدون بهالاماكن هذه. هذه بدايتهم، على بانهم اهل عرباين برد، لكن ما يندرى يطلعون داعش. زين هذا اللي تشوفونهم، ها هالعرباين اللي احنا تكلمنا عنهم وقلنا، وثاني مرة نصيدهم بهالمكان، ما حد راضي يتحرك، لا من الداخلية ولا من الدفاع ولا أي مسؤول أمني راضي يتحرك على هذول. شوفوا هذول والله إن لو شيكتوا عليهم ما دام يتلبدون بهالمكان، هذول هم داعش. شوفوا ها، يتسترون على العرباين هذه انهم يشتغلون بالبرد، لكن ما تدري شو يوزعون. هذا البيت وهذا اللي تشوفونه كله امراض وكله عمات عين. السلام.